انت اختي، شنو كان فيه مشكل اختي هذا؟ كان مشكل débouchage مخنوق، ما تيخدموش نهائيا. ما تيخدموش والو. ها انت اختي. الله يرحم الوالدين، الله يجازيك بالخير. دابا راه مزيان. كنبوشيو وبدلنا له هاد les brûlures هادو، بدلناهم كامل، هاد المغطيات كاملين ما كانوش خدامين اخويا، راه بدلنا. كانوا مصدين. وخلاص عندنا كان مشكل اجين، وراه كان عندي مشكل في هاد الساروت هذا، كان grippé وكان الباب محيده لك من صوله مكريبيه حتى هي مصديه. دابا الحمد لله راه ردينا الباب كما كانت. صوري لي اختي هذا. oui نقلوا على هذا صافي، هذا ديال هنا. الله يرحم الوالدين، الله يجازيك بالخير، شكرا بزاف. مرحبا بك. يسهل الامر. خلاص هذا هي ال produit ديالو، راه مازال تيطلع، مازال كيحيد داك الوسخ اللي تما. النوع فاغور. الله يرحم الوالدين. انت اختي ها ردينا لك دا جديد. الله يسهل عليك، شكرا بزاف. وعلى ذكر ذلك هذا الفران هذا راه كان مهمول، ما كانش خدام نهائيا، مكريبي الباب، مكريبي السوات، مكريبي، حلينا كامل عاودناه. حيت كان محطوط مهمول، بشحال هو محطوط. دابا الحمد لله هو تصاب، راه مازال داك ال produit تيمص، راه مازال فهمتي، مازال تيطلع داك الوسخ باش يصفيه لنا. الله يجازيك بالخير، الله يرحم الوالدين. غنولي نقطع، فهمتي، قطع من هنا، قطع من هنا، قطع. غادي نمشيو لهذا. ها انت اختي باش تعرفي شنو كاين. بسم الله. الله يرحم الوالدين. هانتي هانتي دابا مزيان، نمشيو لهادو. الله يجازيك بالخير، الله صافي، الله بزاف فرحتيني في هذا النهار، الله يفرحك. مرحبا بك. الله يخلي لك ما عليك، الله يجازيك. لا غادي نزيرو، راه عارف الخاتم خصو، فهمتي؟ فكيتينا من واحد هذا، هذاك راه خصو يتزير مزيان اخويا، راه عارف المشكل منه. حنا اصلا بواحد الازمة يعني خاصك تاخذ. مرحبا بك، الكلمة مع الناس، مرحبا بك، بزاف ديال الحوايج. مرحبا بك اختي، انت راك ناضيه، العافية ديالو مريقل، نوع فاغور. كان المشكل ديالو هاد الساروت هذا مكريبي كامل تقريبا، عاودنا ال réparation ديالهم، ما كاينش يتيرينا الغاز نهائيا، الحمد لله هو تصايب. غنولي نقطع. اجي اخويا واحد الدقيقة عافاك. انت اخويا تنبرك هنا، تندور thermocouple. عندك خصك سميتو. شتي خلاص تتنيطوي من داك الوسخ التحتاني. لا غنيطوي دابا، فهمتي؟ لا غنيطوي. هو خدام. الله يرحم الوالدين. هو شاعل، شتي هو خدام، la flamme ديالو شاعله مزيانه. خلاص هذاك الوسخ داكشي تتنيطوي. فهمتي؟ حتى العافية ديالو راه مزيانه. تنسد. ها انت اختي، ها الباب اللي كتحيدها دابا ولات مزيانه، فهمتي؟ خدام مزيان. ها انت ناضي على حقو طريقو، ها العافية ديالو شاعله، شتي؟ خلاص تتنيطوي. هذاك هي الوسخ اختي تتنيطوي. شحال هادي ما خدمش، راه تضربناه بالاكسجين عاد تهز. حتى هو تسرحتي داك لان ما كانش يتيرين، هذاك هي الوسخ اختي. الله يجازيك. ها انت اختي، ها الباب كانت مقربيه، هي رديتها جديدة. عندنا هاد الصمام الامان هذا سميتو، ها هي رديتها رجعت كما كانت. ها انت اختي، شتيها؟ ها انت اختي، غنولي نقطع هنا، غنولي نتيستي. ها انت، ها هو ولا مجهد؟ لا ولا مجهد، ولا مزيان كاع، ولا مزيان. هذا شوية اللي مازال ما كاع. لا هي تكادي من هنا، فهمتي؟ الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، الله يسهل عليك. مرحبا بك. عندك ال page؟ Oui تنخدم ب les pages par l'internet، هكا تنهضر مع ال client، هكا نقدر نديبلاسي بحال اللي جيت عندك انت باش نخدم على راساتي. انا عندي ال page في انستغرام ديال داكشي ديال الحلاوة. راه مازال تي بغينا نعاودو باش باغا نبيستوري معاك ولا لا؟ ما تضربوش اخويا من هنا، صبغة ما تقيسوش حيت تهز. من هذاك المجير اللي هذا راه مازال produit. لا مازال خدام تما. هذا راه produit، هذا اللي تيصفي. الله يرحم الوالدين. هانتي. رجعنا من هذا، عاودنا ال réparation ديالو، ضربناه بالاكسجين باش تقادنا دابا العافية دابا زرقاء. دابا عاد طلع العافية ديالو مزيانه، شتي؟ دابا مزيان. غنمشيو لهذا اختي. بسم الله. العافية ديالو مزيانه. الله يرحم شتيها؟ الوالدين. نمشي لهنا، ها هو مزيان. ها انت اختي ناديه، الله يجازيك بالخير. صحة وراحه. الله يرحم الوالدين، الله يسهل الامر. كاين صوروا مول الدار باش نشربوا. هانتي مرات، انا نقطع صافي. صافي. هانتي بصحة وراحة اختي. الله يرحم الوالدين، غسلي يدك.